Alors, le premier exercice, on pour le produit mixte. Ouais. A vectoriel P, le taux vectoriel C, تساوي لنا A fois C, le taux produit scalaire P, B fois C, le taux produit scalaire A. Considérons, المهم A عندها les coordonnées A1, A2, A3 و B عندها les coordonnées المهم B1, B2, B3 صافي باين C, C1, C2, C3. نبداو بهذه اللي داخل A فيكتوريال B كتساوي لنا A1 A2 A3 فيكتوريال B1 B2 B3 كتساوي لنا تنضربو على السطر الاول تنديرو هادي في هادي موا هادي في هادي يعني A2 B3 موا A3 B2 عرفتي تغلطو في اشاره واحده مشى لكم كلشي تحيد هادي دير هادي في هادي موا هادي في هادي ولا حيت كاين ديك الموا اللي كتكون هنا اللهم بدا من تحت كاع انت هي A3 B1 A3 B1 موا A1 B3 A B3 فوالا نحيدو هاد السطر نديرو هادي في هادي مو هادي في هادي A1 B1 عارف برودوي فيكتوريال كيفاش داير A1 B A1 B بلاتي A1 فوالا A1 B2 A1 B2 موا A2 B1 حنا حصلنا على البرودوي سكالير ديال دابا نديرو هادي كلها بس 2 فوا سي كيساوي لينا هادشي هذا نعاود نكتبو A2 B3 moins A3 B2 A3 B1 moins A1 B3 ou A1 B2 moins A2 B1 produit vectoriel ديال C1 C2 C3 هادشي كيساوي لنا نديرو فوالا ممكن نضربو على 16 نديرو هادي في هادي وهادي في هادي دونك كتجي لنا A3 B1 ندخلوها نيشان هي C3 moins A1 B3 C3 moins هادي في هادي moins A1 B2 C2 وما مع موات تولي بلوس A2 B1 C2 سي بون دابا نضربو على هادي منديروش هادي في هادي وهادي في نديرو العكس باش على ديك الموا اللي كتكون باش نقلبو نيشان المهم نديرو هادي في هادي هي A1 B2 C1 moins A2 B1 C1 moins A2 B3 A2 B3 C3 moins مع موها تولي بلوس A3 B2 A3 B2 C3 سي بون دابا نحيدو هادي نديرو هادي في هادي وهادي في هادي هي A2 B3 A2 B3 C2 moins A3 B2 C3 لا باردون فوالا C2 وعاوتاني موا هادي في هادي في هادي دونك A3 B1 C1 moins A1 B3 C1 سي بون دابا اللي فيهم موا ردهم بوحدهم اللي فيهم بلوس ردهم بوحدهم A3 B1 C3 بلوس A2 B1 C2 مرتبة اللي نكتبو المهم واللي فيهم ناقص لهادشي بوحدهم هي ناقص A1 B3 C3 ناقص A1 B2 C2 فوالا ماشي نفس البلان هنا A1 B2 C1 زائد A3 B2 C3 ناقص A2 B1 C1 ناقص A2 B3 C3
عشان نفس البلان هنا أ دو بي تروا سي دو ناقص أ تروا. لا ماشي نديرو زعما فين واحد خاصنا هنا زائد، فوالا زائد، حيت فاش درنا هاد الموا هادي مع ديك الموا تقلب، دونك ديما هنايا تتجي بلوس. دونك A1 B3 C1 moins A3 B2 C2 moins A3 B1 C1. دابا اللي تيبان لينا هنايا باش نعمل باش نوصلوا لهاد ليكسبرسيون هادي خصنا نعملو بلي كوردوني ديال بي، يعني B1 B2 B3. هنا الا لاحظتي هنايا عندنا B1 B1 وعندنا A3 C3 A2 C2. شنو ناقصنا A1 C1 و B1 باش نعملو، دونك نزيدوها زائد A1 B1 C1 ونقصوها، زدنا شي حاجه زدناها تنقصوها، ناقص A1 B1 C1. هنا عاوتاني شنو ناقصنا، عندنا B2 نقصنا B2 يعني A2 B2 C2 ونقصوها A2 B2 C2. عاوتاني هنا B3 A3 B3 C3 ناقص A3 B3 C3. مزيان. دابا غادي نجيو غادي نعملو، غنديرو عندنا A1 B1 لا A1 C1 زائد A2 C2 زائد A3 C3 فاكتور ديال B1 ناقص، ديرو ناقص على كلشي. هنا عاوتاني شنو عندنا A1 وديك B1 C1 B2 C2 B3 C3 المهم يعني B1 C1 زائد، حيت خرجنا ناقص على كلشي خرجناها لبرا، B1 C1 B2 C2 زائد B3 C3 فاكتور ديال سي ديال فوالا A ديال A1. كيفاش عملنا نفس البلان هنا عندنا A1 C1 A2 C2 A3 C3 نعملو بيهم A1 C1 A2 C2 A3 C3 فاكتور ديال B2 ناقص B1 C1 B2 C2 B3 C3 ديال A2. نفس البلان في التحت عاوتاني هنايا هاهي A1 C1 زائد A2 C2 زائد A3 C3 فاكتور ديال ديال B3 ناقص عاوتاني هنايا عندنا B1 C1 زائد B2 C2 زائد B3 C3 فاكتور ديال A3. وكذا كنكون وصلنا للنتيجة اللي بغينا، هي هادي A فوا سي هما هاد لي كوردون ديالها لو تو فوا بي. حيت ديما تنصبو داكشي اللي بين قوسين عاد تنخدمو داك الاخر المهم باش تكون في بالك. داكشي علاش تيتعاود بحال هكا، داكشي واحد يمشي يدير هادي راه هي A1 في B1 C1 A2 B2 C2 A3 لا باش نخدمو هادشي اللي بين قوسين اللي هو هذا A1 B1 C1 باش يكون لي كوردون ديالو عاد تنضربوهم في بي، لي كوردون ديال بي اللي هي B1 B2 B3. المهم حيت البرودوي سكالير سي ان سكالير يعني ما تيبقاش نمشي نديرو برودوي سكالير ماشي يبقى سويفون اي و جي فهمتي. داكشي علاش هنايا تيولي هادي كلها تضرب في B1 و B2 و B3 فهمتي دابا البلان. المهم باش تكون في بالك بصافي ناقص بي فوا سي فوا A. هذا هو الكيسيون الاولى في ليكزارسيس الاول. المهم بالنسبه لا دوزيام كيسيون تقريبا نفس البلان تيتعاود، غير هو هنايا سبقوا كان قبيله اللي في الاقواس عاد برودوي سكالير ديال اف سي. دابا لا، دابا ردوا هنايا عاد داروا الاقواس فهمتي، ولكن حنا ديما تنبداو في الاقواس عاد تندوزو لهذا. المهم لا ميم شوز نبداو بهادي
المهم كونسيديرون عندنا لي كوردوني A1 A2 A3 B1 B2 B3 C1 C2 C3 هذا هو العدد ديما باين ونبداو نيشان حنايا. سي تتساوي لنا برودوي سكالير ديال B1 B2 B3 سكالير C1 C2 C3 كتساوي لنا تنحيدو هذا تنديرو هذا في هذا موا هذا في هذا اللي هي B2 C3 موا B3 C2 عاوتاني تنحيدو السطر الثاني وتنبداو من التحت فهمتي باش نعرف ديك الموا تمشي تدخل. المهم نيشان B3 C1 موا B1 C3 فوالا هادي في هادي ناقص هادي في هادي باش يدخلو في نيشان. تنحيدو هاد السطر دابا باش نديرو هادي في هادي موا هادي في هادي B1 C2 موا B2 C1 هكذا تنكون كاين هاد البرودوي فيكتوريال. دابا باش ندوزو نديرو مع هذا دونك A برودوي فيكتوريال ديال B فيكتوريال C. البرودوي فيكتوريال ماشي ريفيرسيبل فهمتي، الا قلبتي راه تتقلب الاشاره باش تقلب كلشي. المهم ديما حافظوا على الترتيب داكشي واحد يمشي يقلب A1 A2 A3 برودوي فيكتوريال ديال هادشي هذا B2 C3 موا B3 C2 B3 C1 موا B1 C3 و B1 C2 موا B2 C1 سي بون. هادشي شنو كيساوي لنا؟ تنحيدو هاد السطر نديرو هادي في هادي موا هادي في هادي هنا وندخلو نيشان هي A2 B1 C2 موا A2 B2 C1 وهادي في هادي موا A3 B3 C1 موا مع تولي بلوس هنايا A3 B1 C3 سي بون. دابا نحيدو هاد السطر ونبداو من التحت لود الموا. المهم ديما تنفكركم حيت هنا اي خطأ بسيط مشى عليك كلشي. A3 B2 C3 موا A3 B3 C2 هادشي راه حامض، ولكن الا غلطتي فحال الاشاره ولا شي حاجه مشى لك كلشي تلقى كيتخربق. هنا عاد موا A1 B1 C2 وما مع موا تولي بلوس A1 B2 C1 سي بون. نديرو هاد السطر نديرو هادي في هادي موا هادي في هادي A1 B2 C3 موا A1 B3 C2 موا هادي في هادي نديرو هادي في هادي موا A3 B2 C3 موا مع موا تولي بلوس A3 B3 C2. هذا هو البلان ديما. المهم مادام عندنا ليكسبريسيون اللي بغينا نوصلو ليها اكسبريسيون واحد ليكسبريسيون ديما اللي فيهم موان اوتوماتيك اللي مفهمش الموان اوتوماتيك باش غادي يبان لك البلان. المهم A2 B1 C2 بلس A3 B1 C3 الا غادي نديرو شي حاجه دونك نخليوه هنايا باش نشوفو واش نزيدو موا A2 B2 C1 موا A3 B3 C1 سي بون. غنجيو عاوتاني هنايا نديرو A3 B2 C3 بلس A1 B2 C1 موا A3 B3 C2 موا A1 B1 C2 نمشي هنايا A1 B2 C3 بلس A3 B3 C2 موا A1 B3 C2 موا A3 B2 C3. الوغ الا جينا هنايا لاش غادي نوصلو هنايا خصنا A فوا سي ونخرجو بي وهنايا A فوا بي ونخرجو سي. دونك شنو نديرو هنايا عندنا B1 خاصنا واحد خاصنا عندنا A3 B2 C3 A2 C2 شنو خاصنا واحد بلس A1 B1 C1 باش نعملو بي وزدنا شي حاجه غادي نقصوها A1 B1 C1 عاوتاني هنايا A2 B2 C2 باش نعملو B2 ناقص A2 B2 C2 زائد A3 B3 C3 نفس ليكزارسيس زائد ناقص A3 B3 C3 صافي. هنا تيبان لينا البلان تنديرو بحال هكا A1 B1 فوالا A2 B2 بلس C1 C بلس باردون هنايا A1 C1 A1 C حيت خصنا نعملو B1 C1 A2 C2 A3 C3 صافي. وهنايا تبقى لنا B1 تخرج هاهي غادي نوصلو لبلان A1 C1 بلس A2 C2 بلس A3 C3 ونخرجو B2 هاهي وعاوتاني A1 C1 بلس A2 C2 هاهي A1 C1 هنا وقع لنا غلط باش نشوف فين هو الغلط. انا شوف البروبليم فين وقع لينا هنايا غير في هاد البرودوي فيكتوريال وكان يدينا كلشي ولكن مزيان نيت فينا ماشي مشكل. هنايا ملي نحيدو هاد السطر نديرو هذا في هذا وهذا في هذه. درنا A1 B3 C1 B3 C1 موا A1
بي 1 سي 3 1 1 بي 1 سي 3 مشات عيني شي جهة أخرى أني المهم ماشي مشكل أ 2 فوالا هنايا أ 2 بي 2 سي 3 مزيان بليس أ 2 بي 2 بي 3 سي 2 أنا مشيت مسطرتهاش بقيت المهم صافي ماشي مشكل هنايا نعاود نكتبو هذا أ 1 بي 3 سي 1 بليس شنو عندنا هنايا أ 2 بي 3 سي 2 سي بون موان voilà A2 بلاتي moins A1 B1 C3 moins A2 B2 C3 صافي دابا بلان دابا هي A1 C1 بليس A2 سي صراحة مزيان واحد يهبط باش سميتو تردو البال A3 C3 في الدور ديال B3 خرجو المهم عاوتاني هنايا شنو عندنا هنايا شنو خص يكون A B يعني هنا A1 B1 بليس A2 B2 بليس A3 C3 في كلشي فوالا هادشي كامل شنو فاكتور شنو خص يكون فاكتور سي هنايا عندنا C1 موان A1 B1 بليس A2 B2 بليس A3 A3 B3 ديال السيد شركتو البال فهادشي A1 B1 A2 B2 بليس A3 B3 فاكتور ديال C3 باش نكون وصلنا ملي كتبين لي هادشي كتقول لي صافي هاد النتيجه هادي نقولها لي ا فوا سي بي موان ا فوا بي فوا سي صافي وصلنا للنتيجه هنا باش نكونو سالين ولا عطاك هادي عندك تمشي واش غدير هادي في هادي لا كتسالي لي في الاقواس راه قوت مسكاري تشيد ديك ايجيكا فهمتي ولا عندك داكشي مسرح عاد كتولي داكشي اللي لقيتي هنا كضربو في لي فيكتور ديال بي فهمتي هذا هو البلان تجيب لي لاندا فوا بي المهم جيسبر ندوزو دابا ندوزو للاخر ندوزو للتمرين اللي موراه Alors pour le deuxième exercice, قال لك U V appartenant à R زعما كيما كانوا من R حدد لي l'ensemble des vecteurs de X qui vérifient هاد l'équation هادي X فيكتوريال U كتساوي لنا V فهمتي حنا غادي نشوفو على حسب الحالة ديال U V حيت من R غادي نشوفو شنو ممكن يساوي لنا هاد X هادي عندنا بعدا نديسكوتيو لي كا عندنا الكا ديال U فوالا إيكال زيرو هي فيكتور نول فاش يكون X U إيكال زيرو عندنا دو كا سوا يعني هذا في زيرو سوا غادي يعطينا يعني في سوا تكون تساوي زيرو سوا في ديفيرون دو زيرو سي في تساوي لنا زيرو راه مزيان حيت اي فيكتور نول راه تيساوي لنا زيرو دونك اس كتساوي ار مجموع الحلول هي ار 3 كامله سي اس ديفيرون دو زيرو راه ميمكنش اس تساوي لنا لونسومبل فيد ما كايناش هادي فهمتي ميمكنش شي حاجه هذا في الفيكتور نول يعطينا هذا دابا عندنا لو كا ديال يو ديفيرون دو زيرو حتى هي غادي نشوفو جوج حالات الا كانت ديفيرون دو زيرو الحاله الاولى ديال في ايكال زيرو والحاله الثانيه ديال في ديفيرون دو زيرو الا كانت في كتساوي لنا زيرو هادشي امبليك بلي اكس فيكتوريال يو كيساوي لنا زيرو شنو هي هادي زعما راه هي فاش يكونوا عرفتي ديك اي فيكتوريال اي وجي فيكتوريال جي وداكشي يعني فاش يكونوا متوازيين ملي تكون تساوي زيرو هادشي امبليك اكس كتساوي لنا لاندا فوا فوالا يعني لونسومبل ديال سميتو ديال لي سوليسيون هنا هو لاندا فوا اي اس كتساوي لنا lambda fois tel que U appartenant à R. Donc, c'est bon. Ou si V différent de 0 غادي نشوفو وفي هاد الوقت عندنا عرفتي جوج حالات عندنا سواء يعني U تكون معمودية اش على في وهادشي حيت الا كان عندنا هاد الاكسبرسيون هادي باش تحقق الاكسبرسيون خصك تكون عمودية على في اكس عمودية على في دونك سا نا با دو سونس سا نا با دو سونس يعني اس ايكال لونسومبل فيد وعندنا الوكا اللي مهم هي اي تكون عموديه على في هاد الوكا هذا غيكون يعني غادي يكون تكون عندنا بحال هكا تبقى لنا اكس في هاد الوكا دابا نخدم في هاد الوكا هذا اللي بقى الاخر اكس فاكتوريال يو كتساوي لنا في نفاكتوريزو باغ يو هنا وهنا احسن اكس برودوي فيكتوريال ديال يو لو تو برودوي فيكتوريال ديال باش نخدمو ديك اللي شفنا قبيله ديك هذا باش نخدمو هاديك شنو في ليكزارسيس الاول يعني شنو اللي عندنا اكس فوا يو لو تو فوا يو فوا موان اللي عندنا كنشد في ليكزارسيس موان يو فوا يو لو تو فوا اكس
كتساوي لنا في فيكتوريال ديال اي. الوغ فهاد لوكا هذا غيكون عندنا جوج حالات، الحالة الأولى والحالة الثانية. بالنسبة للحالة الأولى هي إكس إلا كان عمودي على إي، هادي مشفناهاش. ممكن إكس يكون عمودي على إي، هادي واحد الحالة خاصة. إلا كان إكس عمودي على إي يعني راه عارفين البرودوي سكالير ديال جوج ديال لي فيكتور، فهمتي، واحد عمودي على الآخر تيساوي زيرو. هاد لو تيرم هذا غادي يمشي، يبقى غير هذا. و إي فوا إي هي الموديل ديال إي، الموديل ديال إي أو كاري فوا إكس تيساوي لنا في فيكتوريال إي. يعني إكس نسميو إكس زيرو تيساوي لنا في فيكتوريال إي على هنا موان، نسيت هاد الموان ديال الموان هنا، موان إي أو كاري. باش نحيد هاد الموان نقلب أنا هادا، يعني إكس زيرو كتساوي لنا إي فيكتوريال في سير الموديل ديال إي. شتي طالبين في ليكزارسيس تيقولك ديسكوتي سويفون لي فالور ديال هذا ديال إي. دابا حنا حققنا هادشي. لوكا الثاني هو يعني إكس ميكونش عمودي على إي. أنا فهاد لوكا نحطو هنا دوز إيكواسيون، نحطو إكس فيكتوريال إي اللي عاطينا تتساوي لنا في، وفي ديك الحالة الخاصة إكس زيرو فيكتوريال إي تتساوي لنا في. غنديرو هادي هي ليكواسيون رقم واحد، هادي ليكواسيون رقم جوج. نديرو واحد ناقص جوج، واحد ناقص جوج غادي تعطينا بلي فوالا إكس فيكتوريال إي ناقص إكس زيرو فيكتوريال إي كتساوي لنا زيرو، حيت في ناقص في تساوي زيرو. دونك هنايا شنو غنديرو؟ نعملو حيت إي فيكتور نديرو إكس موان إكس زيرو. عارفين بلي سميتو برودوي فيكتوريال راه تجميعي إكس موان إكس زيرو فوا إي كيساوي لنا زيرو في برودوي فيكتوريال. المهم ملي تيكون جوج ديال لي فيكتور بحال هكا، يعني واحد فيكتوريال الاخر يساوي زيرو، يعني راهم يعني باغاليل يعني إكس موان إكس زيرو هاد الفيكتور هذا راه كيساوي لنا واحد لامدا فوا إي. يعني نعطيو هاد إكس زيرو لهادشي نعوضوه بالقيمة ديالو اللي هي هادي، هي إي فيكتوريال في سيغ موديل ديال إي أو كاري نضربو في لامدا إي. نتاك نكون وصلنا للنتيجة اللي تنقلبو عليها كيلكو سوا أون في أبارتمون آخر. دي نهاية ديال ليكزارسيس. Alors, pour هاد l'exercice هذا عطاونا هاد لو شون هذا وقالك montrer que ce champ est équiprojectif. montrer que هاد لو شون équiprojectif pour t égale à 0 et t égale à 2. نديرو pour t égale à 0. Alors, pour montrer qu'il est équiprojectif, il suffit de montrer qu'il est antisymétrique. Là, quand on a le champ équiprojectif, il est antisymétrique. Symétrique. Ça fait qu'il y a l'équivalence. Alors, maintenant, pour t égale à 0, j'ai t égale à 0. H0 كتساوي لنا دو بريفيرونس نعزل هاد واحد وهنايا زيرو، هنا ناقص 4 3 نعزلهم بوحدهم، تبقى لنا المهم 3 إكريك ناقص زيرو مشى لنا هداك، المهم 3 إكريك، وهنايا مشى هاد لو تيرم هذا زيرو، بقات لنا هنايا ناقص 3 إكس، وهنايا تمشى لزيرو زيرو، بقات لنا ناقص 4 على 3، دونك هي زيرو، تبقى لنا زيرو. نديرو هنايا زائد، هنايا بقى لنا هنايا واحد، هنايا زيرو، وهنا ناقص 4 على 3 باش نبسطو. دونك الا لاحظتو هادي راه هي الماتريس لي زيرو إكريك هي 3 زيرو و إكس ناقص 3 زيرو زيرو و زيرو زيرو زيرو. فوالا هادي فوا إكس إكريك زيرو زائد هادشي هذا خلاص بوحدو، واحد زيرو ناقص 4 على 3 سي بون.
عندنا قلنا هاد لا ماتريس هادي اللي هنا، عندنا قلنا هادي 0 3 0 ناقص 3 0 0 0 0 0. هادي اي اونتي سيميتريك، اونتي سيميتريك. شنو هي الفرق بين سيميتريك و اونتي سيميتريك؟ كتشد هاد الدياغونال هذا، عندك 3 عندك ناقص 3 هنا 0 بحال كنتي هنا ناقص 0 هنا 0 هنا ناقص 0، يعني اونتي سيميتريك. الا كانت عندك هنا 3 وهنا 3 وهنا 4 وهنا 4 وهنا 5 وهنا 5 مثلا نفس العدد ما فيهش الموا، تتولي راه سيميتريك، هذه تتسمى ماتريس سيميتريك. ولكن هذه اللي هنا هنا في هذا المثلث اللي هنا كاين الموا ديالو هنا تتقولي راه اونتي سيميتريك. وقلنا هذه اونتي سيميتريك، الوغ اش 0 بي اونتي سيميتريك، اونتي سيميتريك. صافي سنوصلوا عاوتاني بوغ تي ايكال ا 2 نعاودوها باش تبان لكم كاع اش جوج دو بي كتساوي بوغ تي ايكال ا 2 نعوضو هنايا تي ايكال ا 2 هنايا عندنا 2 دونك كتبقى لنا هنا 3 ايكغيك موان 2 زد و 2 فوا 2 هي 4، 2 فوا 2 هي 4 زد موان 3 زيكس، وهنايا 2 زيكس موان تي او كاري هي 4 إيكغيك. صافي ناقص داكشي اللي عزلت قبيله اللي هي 1 و 0 ناقص 4 3. باش نسهل عليا نمشي هادشي شنو كيساوي هادشي. الا درنا لا ماتريس عندنا 0 3 سويفون إيكغيك وناقص 2 سويفون زد، وعندنا ناقص 3 0 4 جوج ناقص 4 و 0. فوالا الا لاحظتي هنايا هانت عاوتاني باش نكمل اكس إيكغيك زد وزائد هادشي هذا 1 0 ناقص 4 على 3. سي بون. لاحظتي هنا 3 هنا ناقص 3 هنا ناقص جوج هنا جوج هنا 4 هنا ناقص 4. عندنا قلنا هاد لا ماتريس هادي 0 ناقص 3 جوج، المهم راه بان ليكم دابا بلان 0 ناقص 4 ناقص جوج 4 0 اي اونتي سيميتريك، اونتي سيميتريك. alors H0P H2P est anti-symétrique. ما تنساش حنا راه مطالبينش باش اونتي سيميتريك، طالبين يكون بروجيكتيف. تقول ليه دو استنتاج دو pour t égale à 2 H2P est équiprojectif. Projectif. نفس الباب هنا تو H0 de P est équiprojectif. C'est bon. هذه la première question. La deuxième question قالوا لنا الوغ بالنسبه ليكزارسيس الثاني قال لك ديتيرميني تي زيرو اسوسيي او شون مثلا اش زيرو، يعني الطورسور اسوسيو اش زيرو تحت نحطو تي زيرو هي ار زيرو ام زيرو بوان زيرو. هذا فهمتي الريزلتونت و لو شون و الماتريس، يعني الشون ديالو. هاد الماتريس كانت لقينا كتساوي 0 ناقص 3 0 3 0 0 0 0 0 هي اللي لقيناها في سميتو اللي فات. وهاد الريزلتونت كنحسبو بهاد العلاقه هي ان دومي سيغما من اي 1 حتى 3 او اي ام 0 اي. هاد يعني نعرفوها هاد ار زيرو كتساوي لنا ان دومي ف هنا كاين عندنا واحد البرودوي فيكتوريال ولا برودوي سكالير هي 1 0 0 نضربها في هاد لا ماتريس برودوي سكالير. المهم 0 3 0 ناقص 3 0 0 0 0 0 فوا 1 0 0. فوالا هذا هو البلان سيغما. دونك زائد هنا نفس البلان نديرو 0 1 0 برودوي سكالير ديال 0 3 0 ناقص 3 0 0 0 0 0 نضربها في 0 1 0 زائد نزيدو هنا ماشي مشكل 0 0 1 سكالير ديال 0 3 0 ناقص 3 0 0 0 0 0 برودوي سكالير ديال 0 0 1. هادشي اونتر بارونتيز يعني ديما لي اونتر بارونتيز اللي كنسبقو. المهم كتساوي لنا ان دومي فوا هادي اللي درنا هنايا واحد. ديما هنايا تنديرو كل كولون في اللين كولون في اللين كولون في اللين تنديرو لا سون ديالهم. دونك هنا غادي تبقى لنا بعد هاد 1 0 0 برودوي سكالير ديال
زيرو فوق واحد هي زيرو، تلاتة فوق واحد. هنايا درنا هنايا شنو درنا هنايا؟ درنا زيرو في واحد هي زيرو، زائد تلاتة في زيرو هي زيرو، زائد زيرو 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 هي زيرو. عاوتاني ناقص تلاتة في واحد هي ناقص تلاتة، ماشي بقى زيرو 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 زيرو. عاوتاني ندوزو لهنايا في هاد المرحلة التانية. عاوتاني المرحلة التانية شنو نديرو؟ عاوتاني زيرو فوا زيرو هي زيرو، تلاتة في واحد هي تلاتة. غنمشي هنايا فين هي تلاتة مزيان. عاوتاني ناقص تلاتة فوا زيرو، هنا زيرو زيرو بلان صافي. هنايا عاوتاني شنو نديرو هنايا؟ زيرو فوا زيرو زيرو، تلاتة فوا زيرو زيرو، ناقص تلاتة زيرو زيرو زيرو، كلها زيروات. هذا هو البلان ان دومي. برودوي عاوتاني برودوي هذا فيكتوريال، تنضربو على هذا تنديرو هذا في هذا وهذا في هذا هي زيرو. حيد عاوتاني حيد هذا، نديرو هذا في هذا زيرو، وهذا في هذا هي زيرو. حيد هذا، هذا في هذا هي ناقص تلاتة، فوالا زائد. عاوتاني شنو عندنا؟ عاوتاني حيد هذا، هذا في هذا زيرو، هذا في هذا زيرو. حيد هذا عاوتاني، هذا في هذا زيرو، هذا في هذا زيرو. حيد هذا عاوتاني زيرو ناقص تلاتة زائد زيرو. غنشيد المهم هذا مع فيكتور نيوتن هي زيرو زيرو زيرو. هو البلان. هادي راه هي جوج في هاد لي كوردوني هادو، يعني اخ زيرو كتساوي لنا زيرو زيرو ناقص تلاتة. هذا هو البلان. المهم واحد الملاحظة هنايا، هنا راه ما دخلتش مفيهاش هاديك المتجهة، هنا كاينة متجهة. هذا راه فرق كبير، هادي راه ماشي هي هادي، باش تكونو متفقين. هادي شحال تساوي؟ هادي راه ام تي كتساوي زيرو في البوان زيرو. شنو كتكون تساوي؟ زيرو زيرو، حيت ديك اكس وكاع كنعوضوهم بزيرو زيرو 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 زيرو، زائد ديك واحد زيرو ناقص ربعة على تلاتة، باش نكونو متفقين. يعني كتساوي شحال؟ واحد زيرو ناقص ربعة على تلاتة. المهم هذا هو البلان. هادي راه الماتريس ديال هاد لو شون هذا في البوان او. المهم صافي هادشي تكتب ليه هنايا تي زيرو كتساوي لنا ار زيرو اللي كتساوي لنا زيرو زيرو ناقص تلاتة، و ان في تي كتساوي زيرو في البوان زيرو كتساوي لنا واحد زيرو ناقص ربعة على تلاتة. هذا هو البلان. غنجي في تي دو عندنا بور تي ايكال دو، عندنا نديرو تي دو كيساوي لينا عاوتاني ار دو يعني في تي دو، و ام دو يعني تي كتساوي لنا دو في البوان زيرو في البوان او، يعني عندها اكس، عندها اكس و ايكغيك و زد في زيرو زيرو زيرو. المهم نخدمو دابا. عندنا لا ماتريس ام دو تتساوي لنا شحال؟ فيها زيرو، المهم زيرو تلاتة ناقص جوج ناقص تلاتة زيرو ربعة جوج، هنا بلاتي ربعة ناقص ربعة حيت اونتي سيميتري كانت عندنا. المهم تا هو البلان. دابا شنو نديرو؟ نجبدو ار دو. ار دو شحال قلنا كتساوي؟ دينا تنطبقو القاعدة ان دومي سيغما من اي كتساوي واحد حتى تلاتة، واحد جوج تلاتة. المهم اي برودوي فيكتوريال ديال نديرو هاد ام دو فوا اي برودوي سكالير. سي بون. المهم نبداو. ار دو كتساوي لنا ان دومي واحد زيرو زيرو. هنا شحال قلنا؟ هنا برودوي سكالير نديرو زيرو تلاتة ناقص جوج ناقص تلاتة زيرو ربعة، جوج ناقص ربعة زيرو، مضروبة في واحد زيرو زيرو. هادشي زائد زيرو واحد زيرو برودوي سكالير ديال نعاود عاوتاني لا ماتريس صفر تلاتة ناقص جوج ناقص تلاتة صفر ربعة، جوج ناقص ربعة صفر. هادشي كامل فاش في زيرو واحد زيرو، زائد غتبقى زيرو زيرو واحد في لا ماتريس برودوي سكالير ديال لا ماتريس زيرو تلاتة ناقص جوج ناقص تلاتة زيرو ربعة، جوج ناقص ربعة زيرو، فاش في زيرو زيرو واحد. المهم هادشي كيساوي لنا ان دومي. نخليو هاد واحد زيرو زيرو برودوي سكالير برودوي فيكتوريال، ونخدمو برودوي سكالير. برودوي سكالير شنو غتعطينا هنايا؟ نديرو زيرو مضروب في واحد، تلاتة في زيرو ناقص جوج في زيرو هي زيرو، ناقص تلاتة في واحد هي ناقص تلاتة، و زيرو فوا زيرو ربعة في زيرو هي زيرو. مزيان. و جوج في واحد هي جوج، و ناقص ربعة في واحد ناقص ربعة في زيرو هي زيرو، ناقص زيرو في زيرو هي زيرو. مزيان. المثال هنا زائد زيرو واحد زيرو برودوي فيكتوريال ديالاش. عاوتاني هنايا شنو نديرو؟ زيرو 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 زيرو، تلاتة في واحد تلاتة، و ناقص جوج في زيرو هي زيرو، ناقص تلاتة في زيرو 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 ربعة زيرو هي زيرو، جوج في زيرو هي زيرو، وناقص ربعة في واحد هي ناقص ربعة، و زيرو في زيرو هي زيرو.
زائد 0.01 برودوي فيكتوريال نرد البال. المهم 0 في 0 ناقص 2 في 1 هي ناقص 2 ناقص 3 في 0 0 4 0. مشيتش الناس كتبو غادي يبان لك مزيان، مبداو باش تحرك الورقة بالسيرو. نحيدو هذا 0 الأولى، عاوتاني نحيد هذا 0 في 0 1 في 2 هي ناقص 2، نحيد هذا 1 ناقص 3 هي ناقص 3، 0 هي 0 زائد، عاوتاني نحيد لي هاد السطر 1 ناقص 4 اللي هي ناقص 4 و 0 في 0. حيد هاد السطر غدير 0 في 3 هي 0 4 0. حيد هاد السطر 0 في 0 لا 1 في 3 هي 3 ناقص 0 هي 0 زائد، عاوتاني نحيدو هاد السطر 0 4 ناقص 4 هنايا. نمشي نحيد هاد السطر ناقص 2 نحيد هاد السطر 0 بلون 1 على 2 نجمعو هادو 0 ناقص 4 0 ناقص 4 ناقص 4 هي ناقص 8 ناقص 2 0 ناقص 2 هي ناقص 4 ناقص 3 زائد 3 هي 0 هي 0. إلا خرجنا من هنا 2 تخرج ليا 2 هنايا تجي هي شحال؟ تبقى لي شحال؟ تبقى لي ناقص 4 ناقص 2 0. دونك R2 كتساوي لنا ناقص 4 ناقص 2 0 و M 2 في البون 0 شحال كتساوي؟ غتكون هنايا 0 يعني مشات إكس إكريك و زد تبقى لنا هنايا شحال؟ بقات لنا 1 0 ناقص 4 على 3 هادشي اللي كنبقى لنا فيها في البوان تي دو، ولكن إكس إكريك و زد مشاو لزيرو. صافي هادي هي تي دو كتساوي لنا R2 في البون. هنايا عندنا ناقص 3 دونك هنا ملي غادي نجي ندير لا صوم غتجينا هنا ناقص 6 ناقص 3. المهم هنا غير واحد الناقص هنا كانت فلتات، حيت هنايا دابا هنا ملي نحيدو هاد السطر الاخر نديرو 0 فوا 0 ناقص 1 فهمتي، ناقص 1 في 3 ناقص 3 فوالا. المهم جا هنا ناقص 3 صافي. المهم هاهي بوغ فيغ اتونسيون صافي عملنا بجوج وطارت. المهم نسالينا هاد لا كيسيون التالية ندوز دابا لا كيسيون التالتة. Alors, فهاد لا كيسيون قالك مونطخي كو T2 est un glisseur. ديما الا بغيت تعرف واش هاد الطوسور واش كليسور ولا نيل ولا كوبل ولا طوسور كيلكونك، ديما كتخدم واحد الحلقة. ندير لكم واحد الغابير بعدا، غابير هادي سميتها لا فاريون سكالير اي اللي كتساوي لنا ار فوا ان الريزولتونت فوا داك لو شون. عندنا ديك اي فيها دو كا، سوا اي كتخالف زيرو سوا اي ايكال زيرو. سي اي كتخالف زيرو كتقول له طورسور كيلكونك يعني كتخالف زيرو فهاد لوكا، اوتوماتيكمون ار ملي تكون تخالف زيرو و ام تكون جهتك تخالف زيرو. سي اي كالا زيرو عندنا 3 كا. الا كان ار كتساوي لنا زيرو اي ام كتساوي لنا زيرو كتقول له راه طورسور نيل. الا كانت غير ار اللي كتساوي لنا زيرو كتقول له راه طورسور كوبل. وإلا كانت ار ديفيرون دو زيرو نسيفي هاد لي كونديسيون هادو باش نعرفو اين طورسور، تقول له راه طورسور غليسور. هذا كوم غابيل فهمتي. نرجعو لا كيسيون ديالنا حدا بحال عندنا تي دو، الطورسور ديالنا هو تي دو فيه ار دو وفيه ام دو. ياك ديالك ار دو شحال كانت كتساوي لنا ناقص 4 ناقص 2 ناقص 3 و ام تي ايكال هادو في البوان او كتساوي لينا 1 0 ناقص 4 على 3 تا هو البلان. نجيو نحسبو البرودوي ديالهم ار دو اي كتقول له اي ايكال ار دو
برودوي سكالير غير 2 فوا ان 2 كتساوي لنا ناقص 4 ناقص 2 ناقص 3 برودوي سكالير ديال 1 0 ناقص 4 على 3 كتساوي لنا ناقص 4 في 1 هي ناقص 4 0 زائد 0 3 في هذا شوف 3 مع 3 ناقص مع ناقص تولي زائد 4 كتساوي لنا 0 فوالا. هنا on a l'invariance I égale à 0 et R2 différent de 0. إلا كهذا هو هذا الكهذا تقول له T2 est un glisseur. هذا هو البلان. ندوزو السؤال اللي موراه. الوغ بالنسبة لهاد السؤال قال لك ديتيرميني تي تيل كو تي كتساوي لنا تي 0 موان تي 2. ملي كيقول لك يعني تي توغسور عندها حتى هو عنده واحد لا ريزولتونت ار عنده واحد المومون ماتريس واحد المومون فوالا. هاد ار راه كتساوي لنا ار 0 موان ار 2 فوالا كتساوي لنا شحال ار 0 كانت 0 0 موان 3 جو بونس فوالا 0 0 موان 3 0 0 موان 3 موان ار 2 شحال كانت موان 4 موان 2 موان 3 ceci égale هادي 0 موان موان تولي هي 4 0 موان موان تولي هي 2 موان 3 بلس 3 هي 0 دونك ار ايكال 4 2 0. بالنسبه ل ام لاحظتي بلي راه ام كتساوي لينا ام 0 موان ام 2. هي لاحظتي بلي ام 0 كتساوي ام 2 بجوجهم كيساوي لنا ديك 1 0 ناقص 4 على 3 المهم ناقص 1 0 ناقص 4 على 3 دونك ايكال 0. نشوف واش تساوي لنا 0 فيكتور نول. دونك تي شحال كتساوي لنا كتساوي لنا هي ار اللي كيساوي هاد ار هذا كنمشي مشكل 5 4 جوج 0 و ام اللي كتساوي لنا 0. حنا لقينا تي وجا قال لك اسيدي ديدويغ استنتج بلي لا سوم ديال جوج ديال دو glisseur n'est pas un glisseur n'est pas un glisseur. إلا لاحظنا بالنسبة لتي ياك إلا شدينا درنا قلنا بوغ تي عندنا إي كتساوي لانفاريونس ديالو إي كتساوي لنا ار فوا ام ياك و ام كتساوي لنا 0 دونك 0 في الفيكتور علاش درنا 0 هي كتساوي لنا 0 بلا هادي حيت لانفاريونس سكالير. المهم و عندنا ار ديفيرون دو 0 ياك حيت كتساوي 4 جوج 0 دونك تي هي ان glisseur فوالا. وعندنا بلي تي كيساوي لنا تي 0 موان تي 2 دونك تي 0 شحال يكون كيساوي لنا كيساوي لنا تي بلس تي 2 وحنا ديجا بينا بلي هذا glisseur وهذا glisseur غادي نشوفو هذا واش glisseur. بوغ تي 0 قلنا عندنا نديرو ار 0 اي كتساوي لنا ار 0 فوا ام 0 كتساوي لنا شحال 0 0 موان 3 فوا ام 0 شحال قلنا كانت باقي 1 0 ناقص 4 على 3 سي بون. هادي 0 فوا 1 هي 0 و 0 في 0 هي 0 و 3 ما تمشي مع 3 اش بقى لنا 4 0 من 3 من 3 مشات قلنا 4 ناقص ما ناقص هي وثلاث. دونك هنا اي ديفيرون دو 0 دونك سي با un glisseur. Ça fait tout la somme de glisseurs et pas un glisseur. دونك هنا صار التمرين ديالنا نشوفو التمرين الاخر. الوغ عطاونا هاد لو شون هذا في ليكزارسيس نيميرو 4 عطاونا هاد لو شون وقال لك بور كيل فالور دو تي غادي يكون هذا واحد لو مومون دان تورسور فهمتي يعني واحد لو شون اونتي سيميتريك. الوغ باش ديما تنكتب هاد الجمله باش يكون هاد لو شون اونتي سيميتريك ولا لو مومون اي اونتي سيميتريك si seulement si la matrice associée ou la correspondante à la transformation est antisymétrique المهم
نشدو هادي نديرو ترانسفورماسيون، نجبدو لا ماتريس، وديك لا ماتريس نشوفو شنو هو الكونديسيون اللي خصو يكون في تي باش تكون اونتي سيميتريك. ايوا نردو على هاد الشكل هذا. ديما ندير ليه بحال هكا بحال هكا، زائد نهز ليا اول حاجه، نهز ليا هاد اللي مالصق فيهم لا اكس لا ايكغيك لا زد. هنايا واحد ملاصق فيه والو، هنايا زيرو كلهم تيدرا تي زد تي زد، وهنايا بقات لنا جوج. المهم هنايا خلاص اكس ايكغيك زد. وهنا نشوفو هنا عندنا سويفون ايكغيك كاينه زيرو، سويفون اكس كاينه زيرو، سويفون ايكغيك كاينه دو تي، وسويفون زد كاينه تي. هنا كاينه موان دو تي، هنايا ايكغيك مكايناش دونك زيرو، وهنايا سويفون زد كاينه تي. الوغ هنايا كاينه موان تي، سويفون اكس موان تي، و سويفون ايكغيك موان تي على بويسونس 3، و زد مكاينش دونك زيرو. خص تكون هاد لا ماتريس هادي اونتي سيميتريك. الوغ بور كو لا matrice soit antisymétrique, il faut que عندنا هنايا دو تي موان دو تي، تي موان تي هنايا تي، ولكن هنا تي لا بويسونس 3، يعني خص تكون ديك تي كتساوي لنا تي لا بويسونس 3. هادشي امبليك كو تي لا بويسونس 3 موان تي خص يكون تيساوي زيرو، يعني امبليك كو تي فاكتور ديال تي موان تي او كاري موان 1 تيساوي زيرو، يعني تي فاكتور ديال تي موان 1 عامل تي بلس 1 تساوي زيرو، يعني امبليك كو تي ايكال 1 و تي ايكال موان 1. علاش مدرناش تي ايكال زيرو؟ حيت عاطينا في ليكزيرسيس تي نون نول، يعني تي ابارتونو ا غيتوال، فهمتي؟ يعني ماشي نون نول. صافي احنا لقينا لي بوغ تي ايكال 1 و تي ايكال موان 1 اللي غتكون لا ماتريس اونتي سيميتريك. هكا غادي نكونو سالينا البروميير كيسيون. بالنسبه لا دوزيام كيسيون قالك في لا دوزيام كيسيون قالك حسب ليا ريزولتونت ار بور تي ايكال 1 بور تي ايكال 2. نديرو بور تي ايكال 1 حسب ليا ار تساوي لنا قلنا نفس العلاقه ديال قبيله 1 دومي سيغما من اي تساوي لنا 1 حتى 3 ديال او اي برودوي فيكتوريال ام، ولا ماتريس هذيك لا ماتريس اللي جبنا ام نسميو ام واحد بلس كالير ديال او اي. فوالا الوغ ام بور تي ايكال ام واحد شحال تتساوي لنا؟ تتساوي لنا إلا عوضنا هنايا إلا حطيت هنايا جوج تبقى لنا زيرو، جوج واحد ناقص جوج ناقص واحد زيرو، دار بويسونس 3 ناقص واحد، بقى ناقص واحد هي واحد، وهنايا ناقص واحد لا بلس ان بلس ان. دابا بوغ تي ايكال دونك ناقص واحد ناقص واحد ناقص جوج صافي هنا زيرو. دابا تي واحد تما جوج ناقص جوج ناقص واحد ناقص واحد زيرو صافي. نبداو نحسبو واخا كتساوي لنا ان دومي فوا هنايا نديرو واحد صفر صفر برودوي فيكتوريال ديال زيرو جوج واحد ناقص جوج زيرو واحد ناقص واحد ناقص واحد زيرو، تا برودوي سكالير ديال واحد زيرو زيرو زائد زيرو واحد زيرو برودوي فيكتوريال ديال زيرو جوج واحد ناقص جوج ناقص جوج زيرو واحد ناقص واحد ناقص واحد زيرو سكالير ديال زيرو واحد زيرو هاد زائد زيرو زيرو واحد فيكتوريال ديال زيرو جوج واحد ناقص جوج زيرو واحد ناقص واحد ناقص واحد زيرو سكالير ديال زيرو زيرو واحد. فوالا هادشي شحال تيساوي لنا؟ عندنا خلاص تبقى واحد زيرو زيرو فيكتوريال. هنا ملي نضربو زيرو في واحد هي زيرو، جوج زيرو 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 تبقى لنا زيرو، هنا جوج ناقص جوج زيرو زيرو ناقص واحد في واحد اللي هي ناقص واحد زائد واحد هنا هنا فوالا هنا زيرو زيرو جوج جوج تنضربو عشان واحد في زيرو هي زيرو ناقص جوج في زيرو هي ناقص هي زيرو، زيرو في واحد هي زيرو، واحد في زيرو هي زيرو، ناقص واحد في زيرو هي زيرو، ناقص واحد في واحد هي ناقص واحد. وبيان سور مننساوش زيرو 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 واحد زيرو، وهنا برودوي فيكتوريال زيرو واحد زيرو فيكتوريال، هنا زيرو زيرو واحد تبقى برودوي فيكتوريال ديال زيرو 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 تبقى لنا هنا واحد، عاوتاني نتيجة زيرو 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 في زيرو زيرو واحد في واحد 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 في واحد وعلى واحد ناقص واحد في زيرو زيرو ناقص زيرو هي زيرو. فوالا بغيت نسمي هادشي هذا.
دخلنا اغ كتساوي واحد على جوج فاكتور ديال إلا حيدنا هاد السطر هذا تنضربو هذا في هذا وهذا في هذا هي زيرو. إلا حيدنا هاد السطر هذا ندو هنا زيرو زيرو، واحد في واحد هي ناقص واحد مع ناقص هي واحد. حيدنا هاد السطر هذا واحد في ناقص جوج هي ناقص جوج زائد غنمشي لنص البلان ندو هاد السطر واحد في ناقص واحد هي ناقص واحد، ونحيدو هاد السطر هذا زيرو في جوج هي زيرو وناقص واحد في زيرو هي زيرو. نحيدو هاد السطر هذا تبقى لنا زيرو في زيرو زيرو وناقص جوج زائد عاوتاني نحيد لي هاد السطر زيرو زيرو ناقص واحد. نحيد لي هاد السطر هذا غدير زيرو في واحد هي واحد وهذا وزيرو في زيرو هي زيرو. نحيد هاد السطر غدير زيرو في واحد زيرو زيرو في واحد زيرو. دونك كيساوي لنا ان دومي هذا ار واحد نسميوه حنا ار واحد. ناقص واحد ناقص واحد هي ناقص جوج وواحد وواحد هي جوج ناقص جوج ناقص جوج هي ناقص ربعة. إلا خرجنا جوج باش نختزلو غتبقى لنا ناقص واحد واحد ناقص جوج. هادي هي ار واحد. دابا نشوفو نحسبو لاكس سونطرال. لاكس سونطرال خصنا نلقاو إل إكزيست نحطو إل إكزيست واحد لاندا بارطون ار تيل كو ام بي كتساوي لنا ديك لاندا فوا ار فهمتي. وحنا عندنا ام واحد خصنا نلقاو كتساوي لنا لاندا فوا ار ونجبدو لي زيكواسيون ونقولو ديك لانترسيكسيون ديال ديك البلون فهمتي. وانا اتبع لكم دابا من غادي نهضرو. المهم هادي هي ليكواسيون هادي هي سميتو الديفينيسيون ديال لاكس سونطرال فهمتي. هادي كتسينيفي كو زعما ام بي كيكون متوازي مع ار فهمتي. المهم غادي نبداو. ام واحد هي شحال؟ ام واحد بلاتي بالنسبة للاكس سونطرال دلتا ان مثلا pour t égale à 1 هو l'ensemble de points qui appartiennent à l'espace affine ياك tel que m1 de p parallèle مع r و m1 de p راه هي u de p فهمتي pour t égale à 1. j'espère تكون باين. المهم ونبداو باش يتحقق لنا هاد الشرط يعني شنو هي m1 de p parallèle مع r1 يعني m1 de p راه كتساوي لنا واحد لاندا فوا r1 تيل كو ديك لاندا بارطونو على r ياك. ويعني هادي شنو هي ام ا قلنا راه هي يو بي هي واحد زائد جوج يكريك زائد زد وناقص جوج هادي معطيانا في لي دوني فهمتي زائد زد و جوج موان دوز اكس بلس زد هنا جوج موان اكس موان يكريك كتساوي لنا لاندا فوا ار ديك ار ان لي لقينا هي شحال لقيناها جو بونس موان زان و ان و دو فوالا. نجي نحلو نديرو ليكواسيون بحال هكا واحد زائد جوج يكريك بلس زد كتساوي لنا ناقص لاندا او موان دوز اكس بلس زد كتساوي لنا لاندا وهذا و دو موان اكس موان يكريك ايكال ا دو لاندا. دونك غادي نديرو هادي هي واحد هادي جوج و هادي تلاتة. إلا درنا je pense moins de هنايا دونك moins de لاندا فوالا. دونك باش يمشي لنا هذا مع هذا شنو نديرو نديرو لاندا وصافي نديرو حنا موان دو موان تروا. دونك هادي شنو غتعطيك لاندا غادي طير بعدا غتبقى لنا هي ان بلس دوز يكريك بلس زد موان دو اش هي بلس دوز اكس بلس زد moins 3 il y a moins 2 plus x plus y égale à 0. voilà. هنايا نجمعو اللي كتجمع المهم هاد واحد مع جوج راه هي ناقص واحد وبالنسبة لي زيكس عندنا هنايا 2 زيكس عندنا هنايا اكس دونك بلس 3 زيكس هنايا 2 يكريك بلس يكريك بلس 3 يكريك وهنا زد بلس زد هي بلس 2 زد كتساوي لنا 0 ياك. وعاوتاني شنو نديرو عاوتاني وي هنا عندنا واحد موان زد ملي كتدخل الموا تكون 1 بلس 2 يكريك بلس زد 2 اكس موان زد دونك هاد ليكسبرسيون غير غتبقى لنا هنايا 3 يكريك ايكال 1 moins 3x donc y égale 1 sur 3 moins x.
سي بون. لقينا y اون فونكسيون دو اكس. دابا نشوفو زد، نديرو زد، نلقاو نديرو ان موان دو، نديرو ان بلس دو صافي. y تاع لندا تاع لندا صافي، تجينا ان بلس دو y بلس زد موان دو اكس بلس زد كان زيرو صافي. غادي تجينا هنايا زد زد تولي لنا هي دو زد، ان بلس دو زد دو زيكريك جبتها هي بلس دو سور تخوا موان دو اكس، موان دو اكس تولي هي موان كاتر اكس، موان كاتر اكس كتساوي لنا زيرو. حيت دابا هاد ليكواسيون ديال لاك سونترال تجبري y اون فونكسيون دو اكس و زد اون فونكسيون دو اكس وصافي، تتقول ليه لانترسيكسيون اونتر لي بلون راه هي هو سميتو هو داك لاكس سونترال. الوغ هنايا نو دو زد كتساوي لنا موان ان موان دو سور تخوا موان كاتر اكس. زد كتساوي لنا هاديك هي تخوا، تخوا موان هي موان تخوا موان دو هي موان سانك، ولا دو هي سور سيس موان سانك سور سيس، موان هي موان دو اكس. فوالا حنا لقينا اكس ولقينا ايكغيك صافي. وهنايا الوغ المهم هنايا بلس بلس حيت كانت 4 اكس ردينا لهادشي. المهم تنجي نقول لهم دو دلتا 1 اي لانترسيكسيون اونتر لي دو بلون y égale 1 sur 3 moins x و z égale moins 5 sur 6 plus 2x. وهكا تنكونو سالينا التمرين. وبالنسبه لهذا ليكزيرسيس اللي بقى بوغ تي ايكال موان زان، هو نفس الخدمه غادي نعاودوها، نفس هادشي اللي درنا نعاودو غير تي بموان زان وصافي. وبالنسبه ليكزرسيس 5 راه ديجا درتو بوحدو في واحد الفيديو. بون كوراج و هادشي اللي كاين.